السلام عليكم. غنكمل على الكونترول ديال بروميير اني. دونك اكزرسيس 3 ديال لا جيومتري. غنبقاو غاديين ايطاب باغ ايطاب، يعني باش ندير لا فيغور مزيان كيما كنوصيكم دائما. لا فيغور سي تري امبورطون، كتعاونك اولا كتجي فيها واحد النقطه ولا دو بوين، وكتعاونك انك تقدر تجاوب على لي كيسيون الاخرين. الا كانت عندك لا فيغور مرونه راه صعيب باش تجاوب على لي كيسيون، لان كنعتمدوا بزاف على اشنو كتلاحظ عاد كتمونطري. قالوا لك سي ان سيركل دو سونتر او et c'est prime un cercle du centre O prime. هاد لي دو سيركل هادو سون دو ميم غايون، يعني لهم نفس الشعاع. الا خديت مثلا هنايا لو سونتر او ديال لو سيركل 1، غنمشي نرسم، غناخد الفتحه كيما بغيتي، هما ما حددوش لك شحال، غير خص تحتفظ على داك الغايون. دونك غناخد لو سيركل الاول هو هذا غنسميه لو سيركل سي. غنمشي ناخد لو سيركل سي بريم، ناخدها فيما بغيت هنا، غير خص يكون لو ميم غايون، ما خيرش الفتحه. دونك غندير باش يتلاقاو ليا خصني نقرب، حيت الا بعدت قالوا لي خصني يتلاقاو بجوج نقط. دونك غناخد هنا مثلا او بريم. دونك دابا غنرسم لو سيركل سي بريم. دونك يتقادروا هي وهذيك الاولى لو سيركل هذا سي بريم. Donc se coupe en deux points M et N. M et N. هي هادو لي دو بوين هادو، هادي M وهادي N. قال لك لا كيسيون الاولى construire la figure. La question الثانية montrer que MN est la médiatrice du segment OO'. شوفوا معايا، قال لك montrer que MN médiatrice du segment OO' entre les crochets. إذا خصني نكون عارف لي دغوات كاملين اللي قرينا، لا ميدياتريس لا بيسيكتريس اي لا هوتور، كل واحد فيهم لي زافونتاج ديالو. شنو هو لا ميدياتريس؟ لا ميدياتريس il passe par le milieu et perpendiculaire. شنو هو لا هوتور؟ لا هوتور il passe par le sommet et perpendiculaire. بجوجهم بيربونديكولير، ولكن هذا ماشي اوبليجي باش يدوز من الوسط، ولا ميدياتريس ماشي اوبليجي باش يدوز من لو سومي. والاخر لا بيسيكتريس il partage l'angle en deux angles isométriques. هذا ما عنده حتى شي علاقه بهم. اذا الا عرفت هاد الثلاثه كاملين، كل واحد فيهم نعرف اشنو. بحال دابا هنا قالوا لي نمشي بعدا ندير لا دغوات ام ان. ها هي لا دغوات ام ان. وغنحول الام هادي وهاد ان باش نرسم لا دغوات. غندير هنا ام بلاصه راه باقا هي الحرف اللي حول ام ان، حيت كاين دابا اللي كتقول لي حط لي ام، هادي راه ماشي البوان، هادي البوان هي البلاصه فين غنهضر، هاديك سميتها ام ان لا ميدياتريس دو سيغمون او بريم. غادي نرسم او بريم. كاين دابا لي لاف اللي غايقول لك باش يكون ميدياتريس غيهز مثلا المسطره، غيعبر هنا النص وغيهز لي كار، غيلقى هنا بيربونديكولير، غيقول لك صافي راه ميدياتريس. هو بوركوا لا ديمونستراسيون، تعلموا كيفاش نقولوا علاش هذه صحيحه، علاش ميدياتريس. اذا عاوتاني ما نقدرش نجاوب الا ما عرفتش لي بروبريتي ديال لا ميدياتريس. لا ميدياتريس كنعرفوا دايز من الوسط بيربونديكولير، ولكن هذا سي اون ديفينيسيون. اشنا هما الحوايج اللي ممكن نستافد منهم في لا ميدياتريس. قرينا في الدرس دو بروبريتي. اشنا هما؟ هو الا كان عندنا ميدياتريس دان سيغمون، الا كان عندي ميدياتريس دان سيغمون مثلا، هذا ميدياتريس. قرينا في الدرس لا بروبريتي بان اي بوين خديناه من لا ميدياتريس راه غيكون ايكويديستون، يعني كيبعد بنفس المسافه على ا و بي. قريناها في الدرس. وقرينا لا ريسيبروك ديالها، ان الا خدينا مثلا واحد من سيغمون ا بي لو ميم سيغمون،
خديت واحد لو بوين هنايا ما كاينش عندي لا دغوات ما كاينش خديت هاد لو بوين ام ولكن خصني نحترم لا ديستونس ام بي ايكالا ام ا اش كنستنتج بلي ام ابارتيان على ميدياتريس واخا ما كاينش ميدياتريس ملي غترسمو انت غتلقاه دايز من ام علاش حيت ام ا ايكالا ام بي دونك دو بروبريتي الا كان ميدياتريس اي بوين خديتو منه غيبعد بنفس المسافه وإلا كانت شي بوين كتبعد بنفس المسافه elle appartient à la médiatrice. نجيو دابا نشوفو هنايا باش يكون هاد ام ان ميدياتريس خص ام تكون في لا ميدياتريس و ان حتى هي تكون في ابارتيان على ميدياتريس. الا كانوا هاد دو بوين ابارتيان على ميدياتريس راه بجوجهم سون لا ميدياتريس. دونك نشوفو ام واش ام او ايكالا او ام او بريم وي او نو وي بوركوا علاش حيت قالوا لينا لي سيركل سون دو ميم غايون دونك راه كنردوا البال مزيان البروبليم نقراوه مزيان هاد لي سيركل عندهم لو ميم غايون هذا ام او بريم هو غايون ديال سي بريم و ام او غايون ديال سي اي كوم لي سيركل اون دو ميم غايون دونك ام او ايكالا ام او بريم ها وحده اون ا ام او ايكالا ام او بريم donc quoi هادي donc M appartient à la médiatrice مازال ما عرفناش la médiatrice donc M appartient à la médiatrice du segment O' du segment O prime. احنا لقينا ام ابارتيان على ميدياتريس اشنو بقينا مازال بقى لينا ان عندنا عاوتاني عندنا ان او بريم سي لو غايون دو سيركل سي بريم يعني شعاع ديال هاد لو سيركل عندنا ان او بريم ان او سي لو غايون ديال لو سيركل سي دونك ملي عندهم عاوتاني لو ميم غايون دونك ان او بريم ايكالا ان او دونك نفس الشيء عاوتاني اي ان او ايكالا ان او بريم دونك ان appartient à la médiatrice du segment O prime. Donc M appartient à la médiatrice, N appartient à la médiatrice. إذا ملي لقيت جوج النقط راه كيكونوا ليا ان دغوات جوج النقط غادي ندير فيهم لا دغوات دونك ام ان est la médiatrice du segment O prime. Par conséquent غنكمل هنايا par conséquent M N la droite M N est la médiatrice du segment O prime. شفتوا هادشي اشنو كيعطينا اذا خصني نكون مزيان فاهم اشنا هو لا ميدياتريس لي بروبريتي ديالو لانه سي تري امبورطون راه غتحتاجهم من بعد راه تقول دابا راه قريت لي دغوات ماركابل صافي مشاو راه لا دوزيام اني غادي تلقاهم راه شو دابا غتلقاها ديما هاد لا بروبريتي هادي ديال حيت هما ما كيقولوش لك راه ماشي ما تسناش في الفرض انه غايقول لك هذا راه ميدياتريس هادي ايكال ام ا ايكال ام بي صافي ما غيجاوبكش راه انت خصك تعرف بلي هادي appartient à la médiatrice donc MA égale à MB راه يقدر يعطيك مثلا يعطيك ان ميدياتريس ان سيغمون يقول لك هاد لا ميدياتريس هذا يقولها لك دالتا الى ميدياتريس دو ا بي يقول لك سوا ام ان بوين دو لا ميدياتريس هادشي كله غيعطيه لك البروف مثلا في الكونترول يقول لك ا بي لو سيغمون ا بي دالتا لا ميدياتريس عطاك ميدياتريس قال لك ام appartient à la médiatrice
وغيقول لك مونطري كو ام ا بي ايت ان تريونغل ايزوسيل. شنو غتقول انت الا ما فاهمش وما عارفش وما قريتيش مزيان؟ غتقول اش جاب لا ميدياتريس لو تريونغل؟ حنا قالوا تريونغل قريناه فين قريناه، ولا ميدياتريس فين قريناه؟ ما علاقتهم؟ هنا خصك تعرف شنو هو لو تريونغل ايزوسيل وتعرف شنو هو لا ميدياتريس. لو تريونغل ايزوسيل علاش هذا غادي يكون لو تريونغل ايزوسيل؟ حيت قلنا حنا باللي ام شنو غتكتب ليه انت؟ M appartient à la médiatrice, donc la distance MA égale à la distance MB. Oublie la distance. Les distances sont égaux, donc là c'est un triangle isocèle. حيت شنو هو le triangle isocèle؟ هو واحد المثلث اللي كيكون عنده دو كوتي دو ميم لونغور، يعني عنده ضلعين لا هما نفس الطول. صافي، شتي دابا الا كنتي عارف دغيا غادي تجاوب. M appartient à la médiatrice, MA égale à MB, donc le triangle AMB est isocèle. نتمنى لكم كامل التوفيق حتى نديرو شي موديل اخر ديال devoir 1 والى فيديو اخر ان شاء الله.